وكان الحمد لله الميك اب حلو جدا جدا، فورمة الشعر كانت تحفة، وكل اللي يشوفني ما يقولش غير ما شاء الله اللهم بارك، حلو جدا. والجو كله تحضيرات وضحك وبنات طالعة وبنات داخلة. لحد الآن اليوم كان لذيذ جدا وكان كله ضحك وهزار وحماس. قرب المغرب رحت الأوضة ألبس الفستان، فتحت الشنطة ويا بنات على اللي شفته، والله العظيم كنت هموت من القهرة. الفستان مش نظيف، فيه بقع كتير، والطرحة من الطرحة يا ناس مقطوعة من الناحية اللي بتبقى قدام. يعني مهما اتكلمت مش هقدر اوصف لكم احساسي يومها كان عامل ازاي. كنت لسه عاملة الميك اب ووشي بيلمع، وفجأة بقيت عيطانة انهارت يا بنات حرفيا من العياط. وكنت حاسة ان انا مش قادرة اروح الفرح، مش قادرة اخرج، عمالة اقول لهم ازاي هروح فرحي بالمنظر ده. فعلا كان المنظر سيء جدا جدا جدا. لحد الآن بقول خلاص اليوم عدى واللي حصل حصل، بس الصراحة في حاجة كده جوايا بتقولي ان انا مش مسامحة الست اللي خدت منها الفستان. المهم الحمد لله، البنت اللي عملت عندها الميك اب كانت طيبة جدا، جت قعدت جنبي وقالت لي اهدي، انا عايزاكي تهدي. كنت حاسة في عينيها ان هي عايزة تقولي ايه المنظر ده، بس حسيتها جمعت كل قوتها عشان تثبتني وتقويني، وقعدت تقول لي انت اللهم بارك الميك اب بتاعك حلو، فورمة الشعر حلوة قوي، خلاص اللي حصل حصل، ركزي على الحاجات الحلوة دي ليلة فرحك، وانا ان شاء الله هظبطها لك ومش هتلاحظي اي حاجة. وفعلا الله يبارك فيها، جابت لي دبوسين وخيط وعملت لي شغل جامد قوي، لدرجة ان اللي شافني ما خدش باله ان الطرحة فيها حاجة. قلت خلاص قدر الله ما شاء فعل، والحمد لله على كل حال، واستسلمت للامر الواقع ولبست الفستان، وقلت يا رب عدي اليوم ده على خير. وفعلا عدى، وتصورت واتنططت ونسيت الطرحه والفستان وكل حاجه. بس من يومها وانا اتعلمت الدرس، الحاجات اللي تهمني ما سلمهاش لحد ابدا، في حاجات ينفع اسلمها لغيري، وفي حاجات لازم انا اللي اعملها بنفسي، ولو مضطره ابص عليها بنفسي قبل ما اعتمد على حد. واتعلمت كمان ان انا مزنقش نفسي لحد اخر وقت. واتعلمت كمان ان جبر الخاطر من الحاجات العظيمة قوي، لو حد زعلان او متضايق من حاجة اجري اجبري بخاطره من غير ما تفكري، حتى لو ما تعرفيهوش، واذا قدرتي ان انت تساعديه ما تتأخريش وساعديه. وبس كده، هو ده كان الموقف اللي حصل معايا. انا كده الحمد لله خلصت تقريبا، لمت اللعب، كويت، رشيت معطر، كنست ومسحت الارض وعملت الغدا. قبل ما اقفل عايزة اقول لكم حاجة، احنا الستات بنشيل كتير، مش بس هدوم وأطباق، احنا بنشيل هم البيت والولاد والمزاج والأيام، بس رغم كده بنقوم ونكمل ونضحك ونتبسط ونعيش. فلو بتحسي ان انتي تعبانة او الدنيا ضغط عليكي، فتأكدي انك مش لوحدك، واننا كلنا بنمر بكده. انتي بتعملي اللي تقدري عليه وده كفاية جدا، وربنا شايف كل تعب بتتعبيه، وان شاء الله ربنا هيكافئك عاجلا غير آجل. بحبكم وسعيدة انكم قضيتوا معايا الوقت ده. اكتبولي بقى في الكومنتات ايه اكتر حاجة بتخليكم تضحكوا على موقف زمان.